احيانا مشاعرنا تهمنا بمشاعر ناس يخطون باسامينا، نجيهم روحنا تزخ شوق، نرجع ما ادري ايش بينا. الله. من ملقاهم البارد نحكي وبالهم شارد. هاي اللحظة بيها نشوف كل شيء من طرف واحد، بس نتدارك الموقف ونلملم بقايانا. نفس يثقل، نبض صاعد. مشكلة المشاعر هاي ما بيها الخطأ وارد. الله. غلطة ممكن تذلنا، غلطة ممكن من نشغل نفسنا بناس لكن هم مو إلنا. الله. يجيهم يوم بيرحون، وكل اللي عندنا تبقى عيون بها دموع مفضوحة تحضن نظرة مذبوحة. وبهذا الوقت نلام، مو إلا إن نحبه يكون قوة شفوفنا تلوحة، لكن بين البيشوق من يشتاق لك وتغيب تلقى ببابكم روحه. الله. احيانا مشاعرنا تهوى نتعب بقربه، وتاخذنا المجرد ناس يمهم نشعر بغربه. اي والله. احساس تجي مشتاق لكن باله مو وياك، صعب الواحد يجربه. حيل صعب. والحل الاخير يكون كل من يرحل بدربه بدون اصوات، مر موادع النظرات. من يبرد بدينا الشوق توقع ورقة بيها ابيات. مشكلتي ان اشوفك مو بالعيون، الله ابو حيدر. احسك وانت نشوة واحس تكون. الله. وذكرك منا بشر روحي ناسيك، وعطشك منا قول فراقك.